La science de vie et de terre de la deuxième année d'enseignement secondaire international, l'univers de SVT de la deuxième année d'enseignement secondaire international. Aujourd'hui, nous avons la séquence numéro 4, intitulée La notion de plaque lithosphérique, dans la page 16 et la page 17. La page 16 et la page 17. Donc, la notion de la plaque lithosphérique, c'est-à-dire تعريف الصفيحة الصخرية أو la صفيحة الغلاف الصخري. Donc, on passe à la page 16. Donc, la séquence 4, la notion de la plaque lithosphérique. يعني صفيحة الغلاف الصخري كما هو كاين غلاف الجوي فكذلك في الأرض كاين ما يسمى بالغلاف الصخري. جو بوز لو بروبليم، أطرح المشكل. إذا المشكل اللي عندنا اليوم هو أن لي سيزم يعني الزلازل لي سيزم et les volcans البراكين ne sont pas répartis à la surface de la Terre de façon homogène. يعني هاد الزلازل وهاد البراكين ما موزعينش بشكل متجانس في الأرض. ne sont pas répartis d'une façon homogène. Mais ils sont répartis dans des régions bien déterminées. يعني أنهم موزعين في أماكن مركزين في أماكن محددة في الأرض. يعني عندهم بلايصهم بتعبير آخر. الزلازل والبراكين ماشي أي بلاصة يعني غادي يكون فيها الزلزال في الأرض، وماشي أي بلاصة غادي يكون فيها البركان، ولكن عندهم بلايصهم ومعروفين. هادشي اللي غادي نشوفو اليوم في هاد الحصة هادي. La première question, comment peut-on interpréter كيفاش غادي نقدروا نأولوا comment peut-on interpréter la répartition mondiale des séismes et des volcans. كيفاش غادي نحاولوا نأولوا ونفسروا هذا التوزيع ديال الزلازل والعالمي للزلازل والبراكين. Ça, c'est la première question. La deuxième question, comment cette répartition précise-t-elle la notion de plaque lithosphérique. يعني هذا التوزيع هذا ديال الزلازل والبراكين كيفاش غادي يعطينا المفهوم ديال الصفيحة الصخرية ولا صفيحة الغلاف الصخري ولا الصفيحة التكتونية. Donc la plaque lithosphérique. ليتوسفيريك. إذن هذا هو لو بروبليم اليوم. الزلازل والبراكين ما موزعش بشكل اوموجين في الارض، زائد انه داك التوزيع واش نقدروا نفسروه على ونخرجوا منه المفهوم ديال الصفيحه الصخريه ولا الصفيحه التكتونيه. دونك لي زوبجيكتيف ا اتاندر، الاهداف ديال اليوم découvrir la coïncidence entre. إذن هنا غادي نكتشفوا لا كوينسيدونس ديال التوزيع de la répartition des séismes et des volcans à la surface de la Terre. يعني غادي نكتشفوا بأن كاين واحد التطابق بين الزلازل والبراكين على مستوى القشرة الأرضية. Ça, c'est le premier objectif. Le deuxième objectif, utiliser une documentation adéquate pour déterminer la notion de plaque lithosphérique et les critères de sa délimitation. Donc, في النهاية غادي نحاولوا نعرفوا الصفيحة التكتونية أو الصفيحة الغلاف الصخري. Donc, on va commencer par la première activité. Activité 1, comparaison de la répartition
مونديال دي سيزم اي دي فولكون. دونك هاد الوثيقه هادي وفي هاد لاكتيفيتي شنو كتبين لنا؟ التوزيع ديال الزلازل. هنا هذا هو التوزيع لا ريبارتيسيون ديال لي سيزم. اذا هكذا موزعين الزلازل على مستوى العالم. دونك هنا كنلاحظوا هاد المناطق هادي هنا كتكثر فيها الزلازل. هذه هي البلايص، مثلا هذا ديال المحيط الاطلسي، هذا هي ديك لا دورسال اللي سبق لينا تعرفنا عليها. دونك هنا اماكن، هاد الاماكن اللي عندنا هنايا كتكثر فيها الزلازل، وكما مثلا بحال هاد البلاصه ما فيهاش الزلازل. هنا احتمال ضعيف باش توقع زلزال. هنا كذلك هاد المناطق اللي ما فيهاش النقط يعني لا تحدث فيها الزلازل. هنايا مثلا، وهنايا كتلاحظوا بان العالم كيشهد في اليابان مثلا. اليابان يعني الارخبيل ديال اليابان كيحدث فيه الزلزال بزاف، وبالتالي فهذا يعني هو اللي غادي نتعرفوا عليه اليوم، علاش كتكثر الزلازل بزاف في هاد الحدود هذه. دونك هذه لا ريبارتيسيون، هذا لو دوكيمون، لو دوكيمون نيميرو 1، لا ريبارتيسيون مونديال دي سيزم ديال الزلازل. دونك هذه لا بروميير اكتيفيتي ولا لو بروميير دوكيمون. لو دوزيام دوكيمون عندنا هنا التوزيع ديال البراكين. التوزيع ديال البراكين. اذا هنا كاين عندنا جوج انواع ديال البراكين. عندنا هاد لي فولكون اللي سميتهم اللي سو فورم دو تريونغل على شكل مثلث. هاد لي فولكون اكسكلوزيف يعني هي انسكابيه، يعني كتخرج اللافا ما كتنفجرش. بينما اللي عباره عن دوائر مثلا هادو سو سون دي فولكانيزم اكسبلوزيف، كيتسموا البراكين الانفجاريه. اذا هنا عندنا هذا الخط، هذا هو لا دورسال. شنو هي لا دورسال؟ سبق لينا تعرفنا عليها لا سيونس بريسيدونت كو هنا كاين عندنا سكون ابل لو ريفت. يعني هنا كيوقع ليلوانيومون ديال لي كونتينون. مثلا هنا هذه المحيط الاطلسي ديجا تعرفنا على هذا لا دورسال، حيت كيوقع ليلوانيومون لان هنا كيخرج البازالت. هنا كيوقعوا براكين يعني اللي كتخلي التوسع ديال سكون ابل توسع قعر المحيط. اذا هذه دابا على مستوى المحيطات والبحار. دونك هذه الوثيقه شنو بينات لينا لا ريبارتيسيون مونديال ديال لي فولكون ديال البراكين. لا ريبارتيسيون مونديال دي فولكون. دونك دابا اون باس à la page 17, la page suivante, l'activité 2. Donc l'activité 2, la surface de la terre un peu دزل. اذا هي عباره عن بو دزل. لا سيرفاس ديال لا تير عباره عن بو دزل دو بلاك ليتوسفيريك. دو بلاك يعني هي عباره عن بودزل هي داك اللعبه ديال الصور. يعني هي الارض ما هي الا واحد المجموعه ديال لي بلاك في النهايه مرتبه على الارض. دونك ليتوسفيريك سون دي بودزل ليتوسفيريك. اذا الغلاف الصخري مناش كيتكون من صفائح. اذا وهنايا في هذه الوثيقه عندنا دونك نوزافون عندنا تقريبا 12 بلاك. دونك عندنا 2 4 6 8 10. دونك 2 4 6 8 10 12. دونك عندنا 12 ديال لي بلاك. هنايا هذه لا بلاك باسيفيك هي لا بلاك ديال المحيط الهادي. علاش هنايا كاين 13 الاسماء، ولكن هذه سي لا ميم بلاك لان دابا الكره الارضيه حيت هي سو فورم دو سفير. اذا هاد لابارتي هادي هي التتمه نتاع لابارتي هادي. اذا هذه سي اون بلاك باسيفيك، ستادير لا بلاك ديال المحيط الهادي. هذه لا بلاك هذه دابا هذيك تسمى دابا صفيحه محيطيه حيت فيها غير الماء. ولكن كاين عندنا الصفيحه اللي عباره عن قاره، وكاين عندنا الصفيحه قاريه ومحيطيه في نفس الوقت. دونك لا بلاك فيليبين هذه الصفيحه الفلبينيه. هذه أسترالو أنديان يعني الأسترالية الهندية. هذه الأنتراكتيك ستادير ديال المحيط ديال القطب المتجمد.
ولا القطبيه، القطب المهم الجنوبي. هذه لا بلاك اورو ازياتيك. دونك الاورو اسيويه. لا بلاك ارابيك، هذه لا بلاك ارابيك العربيه. لا بلاك افريكان، هذه الطبقه ديالنا. اذا فيها جزء من القاره وجزء من المحيط، حيث هنايا هي قاريه محيطيه. عندنا لا بلاك نور امريكان، يعني لا بلاك الصفيحه الامريكيه الشماليه. بلاك دي كارايبس، دونك هذه لا بلاك دي كوكوس. لا بلاك دو نازكا، ثم لا بلاك سود امريكان، ولا بلاك باسيفيك قلنا بانها. دونك هادو هما 12 صفيحه اللي كاينه في الارض. اذا الارض عباره عن ماذا؟ ان بوتزل ديال 12 بلاك، 12 صفيحه ليتوسفيريك. دونك اون بلاك تكتونيك. اذا دابا لاحظوا سميناها اون بلاك تكتونيك، ولا نقدروا نقولوا بلاك ليتوسفيريك بحال بحال. دونك سي كوا اون بلاك ليتوسفيريك؟ دونك ايت ان فراغمون. شنو هي عباره فراغمون ستابل. هي واحد، اذا فراغمون يعني عباره عن جزء، واحد الجزء مستقر، يعني مستقر لا يتغير. دابا الصفيحه الافريقيه ديالنا هي منذ ملايين السنين وهي نفس الطبقه، نفس الصفيحه، هي نفس الجزء، فقط كاين واحد ليلوانيومون بطبيعه الحال على مستوى المحيط. اذا سي ان فراغمون ستابل دو لا ليتوسفير، يعني من الغلاف الصخري دو لا ليتوسفير ديليميتي بار. اذا هاد الصفيحه التكتونيه او صفيحه الغلاف الصخري هي محصوره باش il est délimité par des zones instables. des zones instables يعني هي محدوده بمناطق غير مستقره. se caractérise surtout par une instance activité. اذا هاد المناطق اللي كتحد هي هذه. دابا الا خدينا هاد الطبقه، هاد الصفيحه هذه محدوده محدوده بمناطق غير مستقره، وهاد المناطق اللي هنايا تتميز بعدم الاستقرار. اذا عدم الاستقرار لماذا هي غير مستقره؟ لان تنشط فيها الزلازل والبراكين. اذا داكشي اللي شفنا في الوثيقه 1 و 2 بان كتكثر فيها الزلازل والبراكين، وبالتالي فهي غير مستقره. اذا تتميز بالنشاط الزلزالي والنشاط البركاني. اذا une activité sismique et volcanique. Voilà, donc la lithosphère est l'enveloppe terrestre rigide de la surface de la Terre. إذن الغلاف الصخري هو غلاف الأرض الصلب، ريجيد الصلب لسطح الأرض إلى une épaisseur، يعني عنده واحد السمك épaisseur. دونك هنا الغلاف الصخري إلا دابا هبطنا من تحت الصفيحة غادي نهبطو بواحد العدد ديال سونتين، واحد المئات ديال الكيلومترات، غادي نساليو وغادي نلقاو الطبقة الداخلية ديال الأرض اللي هي ماشي صخرية، هي عبارة عن أمور أخرى غادي نقراوها في السنوات الجاية. دونك فوالا، دونك هذه هي لا بلاك ليتوسفيريك أو لا بلاك تكتونيك. إذا دابا شنو هي لا بلاك تكتونيك؟ هي واحد لا زون ستابل محدودة باش بدي زون انستابل اللي كيتنشط فيها الزلازل والبراكين. هكذا كان دابا مثلا الى عطاونا الارض وقالوا لنا حددوا لنا الصفائح التكتونيه، شنو غادي نقلبوا على الزلازل ونقلبوا على البراكين، والحدود ديال الزلازل والبراكين كتعطينا الصفائح. جو رياليز. اذا هنا كارت مونديال ريبريزونطون لي برينسيبال. اذا هاد لا كارت مونديال شنو كتبين لينا؟ لي برينسيبال بلاك تكتونيك. اذا هادو هما لي بلاك تكتونيك الرئيسيين في العالم اللي قلنا بانهم العدد ديالهم تكتونيك، العدد نتاعهم 12. nous avons 12 plaques tectoniques.
Donc je réalise. La première question, comparer à partir des documents 1 et 2 la répartition mondiale des séismes et des volcans. Donc هنايا من خلال الوثائق اللي شفنا، الوثيقة 1 و 2 غادي نحاولوا نقارنوا la répartition mondiale des volcans et les séismes. Donc les volcans et les séismes sont localisés au niveau très étroit qui délimite les fragments stables de la lithosphère. يعني هنايا شنو هي دونك هنا التوزيع. En plus de ça, il y a ce qu'on appelle une coïncidence. Une coïncidence entre les séismes et les volcans. إذا إلا قارنا بين les séismes et les volcans غادي نلقاو كاين بيناتهم واحد لا كوينسيدونس، وداك لا كوينسيدونس هي اللي كديليميتي، كتعطينا الحدود ديال دي فراغمون. هادوك لي فراغمون سو سون دي بلاك ليتوسفيريك. دونك volcan. La deuxième question, utilisez les documents 1 et 2 et 3 pour déterminer les caractéristiques des limites de plaques lithosphériques. إذا هنايا غادي نستعملوا الوثيقة 1 و 2 و 3 ونحددوا الخصائص والمميزات ديال الحدود ديال الصفائح التكتونية. دونك لي بلاك ليتوسفيريك سون دي زون ستابل. إذا هما عبارة عن مناطق هي ستابل يعني مستقرة، qui sont limitées. هاد لي بلاك سون ليميتي بار دي زون انستابل، يعني هي محدودة بمناطق غير مستقرة. وهاد المناطق الغير مستقرة بماذا تتميز؟ سو كاركتيريز بار اون اكتيفيتي دي سيزم اي دي فولكان. يعني هاد الحدود هذه ديال لي بلاك ستابل، لي بلاك تكتونيك، لي بلاك ليتوسفيريك se caractérise par quoi؟ par une activité، واحد النشاط ديال الزلازل والبراكين. إذن هذا هو المفهوم ديال الصفيحة التكتونية. إذن الصفيحة هي عبارة عن واحد لا زون ستابل. في الخلاصة ديالنا شنو عندنا وشنو كيحيط بها؟ كتحيط بها واحد لا زون انستابل اللي كتنشط فيها شنو؟ كتنشط فيها الزلازل والبراكين. وهكذا كنحددوا جميع لي بلاك ليتوسفيريك دو لا تير. فوالا بالنسبة لهاد لا كيسيون. قالت لينا لا ديفينيسيون، هادو سو سون دي ديفينيسيون ا روتونير. لو سيزم دونك الزلزال، ان سيزم ولا كنقولوا لو ترومبلومون دو تير est un ensemble de secousses. إذا هو عبارة عن واحد المجموعة ديال الهزات اي دي ديفورماسيون. إما كيكون عبارة عن سكوس هزات، ولا كيكون عبارة عن تشوهات بروسك يعني كتكون مفاجئة بروسك. الزلزال دائما كيجي بشكل مفاجئ. دو ليكورس تيرستر، من القشرة الأرضية، c'est-à-dire la surface de la Terre. القشرة الأرضية هي l'écorce terrestre qui découle de la libération brusque d'énergie. عاوتاني شنو السبب ديال الزلزال؟ هو يعني تدفق ديال الطاقة، لأن الأرض داخل فيها الطاقة. هادشي غنشوفوه في حصص قادمة. إذن la libération brusque d'énergie accumulée par les déplacements des plaques lithosphériques de la Terre. هاد الانرجي منين شنو سببها؟ سببها هو لو ديبلاسمون، ليلوانيومون او بيان لابروشمون ديال لي بلاك ليتوسفيريك. الا تقاربوا الصفائح ولا هادشي كيتولد عليه واحد الطاقه، وهذيك الطاقه كتسبب لنا ما يسمى بالزلزال. فوالا. بالنسبه لي فولكان، لي فولكان ان فولكان اي جينيرالمون ان دون. دونك هو عباره عن قبه. الفولكان عباره عن قبه ولا مخروط كون qui émet ou a émis des matières en fusion. يعني اللي كيبعث هذا الفولكان شنو كيبعث لينا؟ كيبعث دي ماتيير اون فيزيون، يعني مواد منصهره اللي كنسميوها اللافا، وبيان سوليد وقدر تكون صلبه مثل لي صوند الرماد. Cette émission est possible en raison d'un orifice. إذن هذا الانبعاث ممكن يكون سببه شنو؟ تكون فتحة كاينة في الأرض، لأن مادام الأرض لداخل سائل فيها السائل، إلا تفتحات الأرض كما شفنا في المحيط الأطلسي
تخلقات لينا سكون نابيل لو ريفت. دونك من تما كتخرج اللافا وكتعطينا سكون نابيل لو فولكان à la surface de la Terre qui permet ou a permis un passage entre les régions internes du globe magma. إذن والتي تسمح بمرور بين المناطق الداخلية للكرة الأرضية بطبيعة الحال. فوالا هذا تو سكي كونسيرن هاد لا سيونس. دونك هاد لا سيونس بطبيعة الحال لوبجيكتيف ديالنا تحقق هو أننا عرفنا شنو هي لا بلاك ليتوسفيريك وتعرفنا على 12 plaques lithosphériques de la Terre. Voilà, je vous remercie et jusqu'à une autre séance.